دابا خو من انا راه خو الشعب وخو الجمهور اللي تيبغيني، راه حمدت الله وشكرته. انا راه مغربي حور وتنموت على المغاربه كاملهم. ما كاينش شي حد في المغرب انا ما عزيزش عليه، وحتى دوك اللي ما تيحملوني انا خوتي تنسامحهم. انتم دابا حكيت لكم هذا بيدي كل شيء امام الله الا كذبت عليكم. تنقول لكم الصراحه اما تنعرف نكذب. الكذبه يا بغيت نكذب انا ما غاديش نقول فيها امي تمشي ليا امي، والله يخلي والدين المغاربه كاملهم. انا تنحب الله، الله يطير عليا امي متي كذبت ولا هاد السيد زاد عليا شي حاجه. داكشي شفتو وشافو حتى السيده اللي شافو هذاك الشيء فاش شد راسو ولا تيقول لي لا حول ولا قوه الا بالله. وعباد الله راه بغيت نحماق، انا مزوق لكم في الله يفهموني. ولا كاين شي حد اللي بغى يجي يعاود يفهمني مزيان يفهمني. كاينين صحاب اليوتيوب اللي تيديروا اليوتيوب يشاركوا. واش جاو عمر عليا الله السنين انا اللي عمرت عليك، وفي الاخر بتقول لي الله يعاونك انا غادي ندير مع ناس خويا هذاك الشيء. انا خليت لك غير الله، انا ما نقول لك حتى شي حاجه. الله اللي بيناتنا، انا ما نقول لك لا طعام لا والو. الله هو اللي تيشوف هو اللي حاضر. وكل ما بغى الله يفيقني ما يصيفط ليش هذا السيد. هذا السيد انا عندي فيه الثقه التامه امام سيدي ربي، نحلف عليه هكا لحقاش بان ليا كل شيء، بان ليا كل شيء وتخلعت. ما يتساني لا مرض ولا حتى حاجه، الله اللي مطلع. ولكني كاين الله اني تنعاود نقولها لك اخويا، انت ما حطيت حداك لا كتاب لا والو. انا هو حاطو امام سيدي ربي، هو معايا ما تنكذبش على الجمهور تاعي. ودوك اللي تيبغيوني راه ما تنكذبش عليهم كاملهم، ما تنكذب حتى دوك اللي ما تيبغيونيش. هو حطيتو. واش بغيت نقول لكم، راه الله اللي مطلع عليا. ما باقيش لساني بغا يتقال عليا خويا. فاش قال لك دير فيديو وقول داك الدري راه ما حبستوش ما يصور حبستو وبغاك تكذب حتى انت معاه. انا والله ما نكذب، انا نكذب الله يطير عليا. امي اللي عزيزه عليا في الحياه تاعتي وحق سيدي ربي الا جا فعلا. جاب لي هذا السيد بعدا واحد البركه فيها زيت العود وفيها شويه تاع داك الشيء كنحطو لامي. هو الاول قال لي جا شواك ما كنتيش دير معاه هكاك. علاش بغا يشوان؟ انا اللي جا عندي في الشعب وفي الجمهور تيعطيوني الفلوس وتيجيبوا لي 100 كيس الضانون ويجيبوا لي الحوايج لبناتي والبنتي الصغيره. واش نقول لهم لا؟ واش اللي جا بغى يتصور معايا نقول ليه لا؟ يا الله وهضروا معايا في الحقيقه الله. انتم دابا من دير واش انا شي واحد منكم يجي يقول لي تصور معايا نقول ليه لا خويا شي فيديو خاطر معايا شي ديكاس حيي لي امي وباراتي يعيشوا على برا وفي فرنسا وفي الطاليان. اما شفت ليه شي ديكاس وتنصيفط ليه ديكاس نقول ليه لا؟ يا الله واش يبغيني ولا ما تيبغيني؟ الله واش نقول ليه لا؟ انا هكا يفهموا لي هضرت يسيبوا معايا بشويه راني سخفان على الله. ما قديت كاع النوض والله ما قديت. يتبعوا معايا هادشي تنقولها شي تنساه وشي تنتفكدو. الله اللي مطلع بيا. واخوتي راه قادينا واحد القناه لعمي نور الدين، عافاكم بيدكم كاملين تدخلوا ليها تلقاوها في اول تعليق وغتلقاوها في الديسكريبشن صندوق الوصف. اللي ما عرفهاش دخلوا راه يولي يدير فيها الفيديوهات ديالو حتى هو يبدا من جديد. وبيدكم تدخلوا ليها بجد اخوتي، دخلوا اشتركوا فيها. وراه ان شاء الله هي فاش اللي يدير الاعمال ديالو وداك الشيء ديالو كاملو. وفاش نهار الجمعه جا فاش شفنا الارباح قلت ليه اش هادشي، ويقول لي شكرا وريتيني الارباح قدام الناس. وشو شكرا وريتيني الارباح؟ راه ماشي واقيلا الشركه اللي نصب علينا هاد الفلوس كاملين كاع ما عارفهم انا واش كاينين. راه نهار الاثنين غنمشي للبنكه غندير. فاش كيجيب لبنتو حفصه كيجيب ليها الارباح في الوراق د البنكه فيهم لانكوني، شركه معروفه في العالم كامل معروفه وعندها الفروع ديالها في كازا في الرباط في جميع النواحي وكاينه في الامارات وكاينه هنا وهنا. وما تكونش عندها الفيرمون ديالها ما يكونش السميه الشركه الا بتصيفط ليه الفلوس خص تكون السميه فيها لانكوني باش عرفنا حنا ياك ما داير جوج كونطات ياك ما كتصيفط كتشد الفلوس في داك الكونط وكتصيفطهم للاخر. حنا ما عرفناش شنو هي هاد لانكوني. الشركه ما يمكن تصيفط لك بلانكوني، صيفط لك بالسميه ديالها حيت الشركه معروفه وخدامه مع صحابي اليوتيوبر صحابي اخرين كيديروا يوتيوب وخدامه مع هاد الشركه اللي كتدي 30%. وهاد الشركه هادي انا متاكد مليون في المية ماشي كتقول لك ما تصور مع حتى واحد. هاد الشركه اش كتبغي؟ المجموع تحميك القناه. وثاني حاجه الا زيتي شي فيديو مثلا خونا زيتي ليه الفيديو ديالو غيحيدوا لك يضربك بالسترايك.
ويحمي لك القناه وياخذ لك هي اش تستافد منك، تاخذ لك 30%. اما صور ولا ما تصورش هي ماشي شغلها، هي لافه نشر الفلوس اللي تهزو من اليوتيوب يتلاحوا لديك الشركه، تهز منهم 30% اللي الخدمات اللي كتقدم زعما راه كتحمي لي القناه وكتحمي لي الا زي شي واحد الفيديو تحيدوا ليه. هذا هو الدور ديال الشركه. وقال لك اودي في الاول كيغوت جا شنق عليا با يضربني، جا ولدو كيما قلت لكم وبنته في حفصه هي اللي فرقتنا، لا جازيها بخير. وجا قال لك اودي في الاخر جا الله يحفظك شكرا هكا وفي الاخر جا خرجنا قال لك صافي غدير فيديو وغتقول هادشي كامل راه وراني الارباح وراني. انا باقي ما شفت لا ارباح لا والو، ما شفت والو. دينا خويا البنكه نشوفوا هاد الارباح هادو، حنا شفنا في اليوتيوب هاد الفلوس هادو شفناهم، ما فهم شفنا واحد مبلغ اللي راه السيد كان بيسخف. فاش شفنا الناس شافوا بيسخفوا جاوا قال لك حنا كاع ما عرفت كاع انا كيتلاح داكشي وكيكوبيو ليا داكشي. هادشي اللي كاين اخوتي. وراه القناه ديالو عافاكم دخلوا ليها راه غتلقاوها لتحت ابونيو، ديروا ليها ابوني وراه غادي يلوح فيها واحد الفيديو اللي بسيط يقول لكم دخلوا عندي القناه داكشي كلشي غتلقاوه لتحت. والشين ديالكم بيدكم عافاكم طلعوا عليه يولي يدير فيها الاعمال ديالو يولي يدير فيها الفيديوهات ديالو. وحنا بغينا نشوفوا هاد الارباح هادو بينا نشوفوهم. وقال لي غنعطيك 2 المليون ونص غير فضح هاد الدري يقول لي راه وراني الارباح وداكشي. قال لي لا تيجوني فلوسي ونشوفوا هادشي كامل. هادشي بعدا اللي بغيت نقول لكم الله يرحم الوالدين، عنده وليداتو مزوجه عنده 4 حفظ الله اش تيقول لهم 4 ولادو حفايد تاوعو. ها هو كتب سيد ربي يكتب بغينا نستوى في قبرو. اما قال الصراحه وقال الحقيقه حيت السيد قاري. هو علاش جبتو معايا حيت قاري وعرفتو مزياني وتيصلي وتيعبد الله، ولكن ها هو قدامه يكذب. انا نكون ليه قصاص في الحمار نصيد ربي وغدا هذاك هو يقول الصراحة. الله هو خويا الصراحة خويا داكشي اللي شتي اللي تجبد من البيسي وجبدو هاد السيد وشتو شحال المبلغ وشتو اش كاين. عاود انت الله كاين. انا الاخوان جا خويا نيبا دقوا عليا في الدار، جابني قال لك اودي راه هذاك السيد داك الدري اللي داير معاه شي تحدي هذاك قال ليه بان هاد الفلوس اللي تيقبض نيبا ماشي هما الفلوس اللي خص يشد، لان هو تيقول حتى هو داير القناه ديالو في اليوتيوب ويقول له اودي راه هاد الفلوس اللي تشد ماشي هما هادوك. ساق الخبار السيد اللي معاه قال لي اودي لا انا تنتحدى هذاك اللي تيقول لك بانه تيقول لي انا تنخر ليه فلوسه ولا شي حاجه. قال لي جيبوا لي بالفعل جا عنده. هي فاش جا دقوا عليا نيبا تفات العشاء يلا بيت الناس طايط عليا نهار الجمعه. جينا قعدنا جبدوا هذيك الهضره نتاع المبالغ. جاب السي محمد ديك الوراق شي وراق ديال البنكه وداك الشيء. قال لي هاد الدري ودي انا هاد الوراق هادو انا ما الا هما صالحين انا راه ما تيخش فيهم. ما عرفت قال لي اعطيني النمره ديال تاش داك لا يورينا الاناليتيك ديال القناه ديالو كامله شحال فيها هاد الارباح تما فين جبت لكم الارباح. هو يجبد الارباح جبد شي مبالغ اللي هي ملي تيسمعها نور الدين تنسمعها حتى انا وسمعها حتى هو المعني حتى هو سمعها. قال لي اودي هاد المبالغ انا راه ما في راسيش. هاد المبالغ الا تديها الشركه او ولا شي حاجه انا ما توصلتش بهاد المبالغ اللي تنتوصل بها هو هاد القدر. حسبوا غير هاد واحد 3 شهور الاخرى لقاو فيها واحد المبالغ اللي هي شويه تنسول انا ما يمكن ليش نحكم على شي واحد الا ما سولته هو وسولت الاخر. قال لك اودي ها اللي تنشد ها اللي شدينا لقينا واحد الفريق كبير ما بيناتهم. داك السيد قال لهاد الوليد اودي الله يحفظك الله يرضي عليك راه هاد الشيء انا ما كان واضح ليا وما كنتش ندخل فيه. انا كنت ندخل في حدود كذا نصور من الفيديو يجوني الفلوس من الشركه نعطيه هو سميتو هذا الشيء. الا كانوا هاد المبالغ هو المبالغ كاينه مادام تيعطي داك الشيء سميتو عليه تقبيه حتى هو بينه المبالغ بقاو عند الشركه. هادشي اللي قال هو ما عرفناش واش بقاو عند الشركه واش ما بقاوش عندها. انا القضيه نتاعت واش بقاو عند الشركه ولا ما بقاوش عند الشركه ولا داهم هو ولا داهم الاخر هذاك الشيء تيبقى بيناتهم. يعني انت توصلتي راه انت خويا اللي تتهضر ما توصلش اخويا باش ما نكذبوا على السيد. انا راه هذاك المبلغ ما عمرنيش ديتو في حياتي. هذا الشيء اللي قلت راه هو اللي كاين. تنقول انا الصراحه يعني كاينه واحد الفرق كبير ما بين الفلوس اللي تيشد نور الدين
والفلوس اللي سميت له على هذا الشيء اللي بان ليا انا سميت له عليه. وعاود قلت لها الدري الصغير عطاه الله جبد لي من نهار بدينا اليوتيوب بدا تيقول لي لا هذا الدري تيطير مع هذا تيقول لي لا خليني ندخل هنا ما بغيتش انا هذا القدام بغيت انا نبدا من كل شيء وغادي نعرف منين هو اللي عارفين انا ما قاريش. وفيريفينا الاوراق لقينا داكشي اللي في شي ورقه انا وبنته حفصه داكشي اللي تما داكشي اللي في التليفون زايد على داكشي اللي في الاوراق. وهادشي اللي كاين اخوتي كما قلت لكم القناه ديال عمي نور الدين غتلقاوها تحت دخلوا ليها حتى الفيديو الجاي يدير شي فيديو ان شاء الله في القناه ديالو وغيقول لكم دخلوا عندي راه كاين الفيديو غيديروا دابا يقول لكم دخلوا عندي ان شاء الله كل مره غيبدا يدير في القناه ديالو كنتمناو تدخلوا عنده كاملين وتشتركوا عنده في القناه. وهذا الشيء اللي كاين حنا جينا غير نوريو لكم الحقيقه ما بغينا والو غير الناس حيت جاو هجموا عليا بزاف الناس ما فاهمينش حيت كما القانون عند القاضي خص يسمع لجوج طرفين ماشي يسمع غير الواحد. حنا قلنا لكم الحقيقه وتهلاو في راسكم الجمهور وقول لهم كلمه اخيره باش الكلمه الاخيره للجمهور الكريم تنحبكم والله يحفظ لكم والديكم والله يحفظ لكم اللي عندكم في خوتكم الله يخليه لكم. وهذا الفيديو تنبغيه يشوفوا كل شيء اخويا حتى اللي ما شافوا صيفطوا عليه انا راه ما قاريش نتوما اللي عارف اللي قاري شي حاجه صيفطوا هذاك الشيء يصيفطوا العباد الله يشوفوا الحق باش يعرفوها ما ظلمتو ما حتى حاجه ما قلت ليه والو راه دارني تيلعب بيا تعمر ديك لاشي مزيان وهو قال جا ختم هو الاول قال لهم راه هذاك السيد بغيت نتفارق معاه بغيت نشوف بنت ولا ولد باش نشوفوا الحلاقه الاخرين وحشومه عليك صافي لعبتي بي انا صافي وراه عندي مهمتي غادي نسند عليها وغادي ويعطيني الله رزق اخو الله يحفظكم والديكم. الجديد ديال عمي نيبه فلاشين ديالو راه يولي يدير فيها فيديوهات ديالو وبسلامه عليكم.